السلام عليكم البنات، كدايرين؟ لاباس عليكم؟ كيف بقيتوا شوية كده مع الصحيحة؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير كاملكم البنات، والله يجازيكم بخير وتبعوا معنا واحد. المهم بغينا نشاركوا معكم الغدا ديالنا هذا النهار، السردين غنديروا. المهم بلا ما نقول هاد، المهم تنبقى المهم نوجد ونقول لكم. المهم انا غندير السردين، غسلته خلاص صوبته، حيدت له السنسول لداخل. هاد الشويكات دابا يجلسوا هنا، اضطريت نديرو في هادي باش ما داك الشوك وديك الجلدة الكحله كتبقى في ملي كنطحن كتبقى الفوق. المهم انا غنصاوب معكم ونقول ونهضر، المهم نخدم بجوج. ايوا كنتمنى تكونوا مزيانين وتقبلوا عليا ان شاء الله، وهذا ومرحبا بكم البنات اللي جدادات والقدامات اللي تيعرفوني واللي ما تيعرفونيش. ندير في هادي باش هادي حاضره بزاف ما تصابريش. المهم نطحن. المهم هاد الشيء غنديرو كفته، نديرو كفته مع في الطاجين مع بطاطا ومع الفلفله ومع مطيشه، ها الفلفله والربيع وواحد البصله غنشلضها معاها ونقطع الربيع معاها. المهم تنطحن ونسالي ونوريكم. والعطريه خلاص، شوية ديال البزار، شوية ديال الخرقوم، شوية ديال الكمون، الفلفله حمراء، الملحة، شوية ديال السودانية اللي تعجبو الحار، شوية ديال القزبور يابس، هي هادي، وبطاطا ها هي، والحر هو تنديرو فوق المزيودات مرقدين تنديروهم فوق الطاجين ان شاء الله. وحامض مصير حيت ما عنديش الحامض الاخر نسيته ما جبتوش. المهم تبعوا معنا انا نطحن ان شاء الله، وكنتمنى تتبعوا معنا الفيلم حتى التالي وتبارطاجيو في الفيديو وتفرجوا فيه وديروا like وديروا commentaire يكون مزيان، الله يجازيكم بخير. وكنتمنى تقبلوا عليا. المهم قلت نطحنوا في هادي كتشد ديك الجلدة الكحله وكتشد دوك الشوكات اللي تيبقاو. بغيت نطحنوا في هادي، بغيت نطحنو في هادي، ولكن هادي ما غاتشدليش داك الشوك. كنت غنخلطو مع الربيع ومع البصله ومع هذا ونطحن كلشي في خطره واحدة، ولكن فكرت في الشوك وداك الجلدة كحلة ما غدوز لي. قلت راه نطحنها في هاد الطحانه د مطيشه، ديك هذا اللي عنده العيون كبار كيدوز غير سميتو، كيدوز غير اللحم وكيخليه الشوك وداك الجلدات كيبقاو الفوق كنحيدهم. ودابا غنسالي، المهم غنسالي ان شاء الله. المهم هانتوما معانا، ما تمشيو فين ان شاء الله، تتشوفوا معنا ان شاء الله يا ربي. المهم كلشي كيعرف يغسل السردين، كلشي كيعرف. هذا عندي كيلو السردين، جبت كيلو السردين نقيتو، حيدت له داك السلسل، حيدت له المهم المسائل ديالو. والمهم كلشي كيعرف يغسل السردين، كلشي كيعرف ينقي كلشي. غير المهم انا بغيت نشارك معكم الغدا ديالي وصافي، هادشي اللي كاين. وكنتمنى يعجبكم وتتبعوا معنا حتى الاخير. هذا وديك الجلدة كحل كتبقى الطحانه. قصصت فيه واحد البصله صغيرة حيت انا ما كنديرش الشحمه في الحوت، وقصصت شي جوج ديال دروس الثومه والربيع وخلاص المعدنوس والقزبور. دابا غندير العطريه وغندير شي الزيت وغنقاد الامور، وهانتوما معانا. المهم هانتوما معانا تمشيو فين، حيت قلت لكم ما عنديش الحامض الاخر عادي ما جبتوش. غنقطع فيه غير شوية ديال هذا وغندير داك سميتو هذا داك اللي كيبقى، حيت انا رقدتو على يدي بحال تعسل، اضطريت ندير هذا ما فيه شي عاد ما يمشي يجيب الاخر الحامض. المهم ندير شوية الزيت البلدية. ما عندوش البلدية يخلط، ولا اللي عند سميتو يدير الرومية ماشي مشكل. المهم غنحرك. انا الشحمه ما كتعجبنيش في هذا، كتجيني. المهم بغيت السردين يكون هو بوحدو مع التوابل مع الربيع مع هادشي اللي كاين. كنتمنى الغدا ديالي يعجبكم هذا النهار، وانتم معنا حتى التالي ان شاء الله. انتم معنا حتى نكملوا الفيديو ان شاء الله. سالينا كيجي على هذا الشكل هذا. هذا ما صافي درت غير داك الحامض، درت غير داك العصاره ديالو. هادي تنصوب ناخذ تنصوبو نديرو مع بطاطا. ما تمشيو فين، ما تمشيو فين، هانتوما معانا. عندي بطاطا، عندي الفلفله، وعندي مطيشه. هادشي اللي بغيت ندير انا في هذا الحيت هذا، ونديرو طاجين ان شاء الله يا ربي. هكا هكا بغيت هادي، بغيت بحال بسم الله بحال هكا نديرو كريسات هكا، ونديرو البطاطا هكا، نديرو هكا، ونديرو فلفله هكا، مطيشه هكا، نزيدو بطاطا اخرى هكا. المهم نتوما معنا حتى نساليو، تبعوا معنا الله يجزيكم بخير. ما بغيتش نديرو كويرات، قلت نقدو هكا احسن، كيجي هكا زوين. غير خص بنادم خصو شي هاد الخاطر وصافي باش يقاد هكا. سمحوا لي راني مروحة شوية، اقبلوا عليا وصافي. هادشي اللي كاين هكا. نديرو مطيشه، نديرو مطيشه هكا، نديرو بطاطا، الا تلفت في شي حاجة غير ما تلاحظوش بزاف. ما تلاحظوش بزاف، غير شوية. المهم نتوما معنا تنكمل ونرجع لكم ان شاء الله بحول الله. المهم انا صوبت هاد سميتو، صوبت الطاجين كيجي على هاد الشكل هذا. المهم غندير له شوية الزيت، الزيت البلدية على حسب. المهم انا ما تنعبرش الزيت وما كنعبرش، كنديرو صافي. المهم انا غنردو فوق البوطه. هانتوما معنا حتى سميتو. نمسح هادشي بعدا عليا هنا، نمسح هادشي نرجع لكم. كيجي على هاد الشكل هذا. غنردو غير نقلل عليه البوطه غير شوية يطيب على خاطر خاطرو، ومن غيطيب وغنرجعو لكم ان شاء الله يا ربي. انتم معنا، كنتمنى يعجبكم هذا الشيء، وكنتمنى ما تبخلوش عليا. المهم ماشي مشكل، ما تدوش عليا، غير كما قبلو كما هضرت وصافي. ما تبخلوش عليا بال partage وب les likes والاشتراك ان شاء الله، والله يجازيكم بخير. المهم انتم معنا، غنردو فوق البوطه غيطيب ونرجع لكم ان شاء الله يا ربي. المهم احنا رجعنا لكم ان شاء الله يا ربي. نشوفوا الطاجين ديالنا طاب، ها هو طاب. المهم واحد اللقطة ما بانتليش، انا حسابني راها مسجله ساعة ما مصوراش. درت شوية نفس العطريه اللي درت في سميتو في الحوت، درتها في هذا في شوية د الماء وشوية ديال هذا، ودرتها من الفوق هكا هكا. اللي بغى يدير حك مطيشه ولا مطيشه ديال الحك ولا اللي كان، المهم انا درت غير شوية د الماء حيت درت مطيشه هكا خطلت تجيني حامضه ولا شي حاجة. درت غير شوية د الماء وشوية د العطريه وسقيت به هاد سميتو الطاجين هذا. ايوا المهم كنتمنى يعجبكم. المهم راه كما قال هذا وكاح ما بقاش شي المرقه. السردين، الكفتة السردين ديالنا ها هي شوف ها هي طايبه. هانتوما جات الصراحة جات زوينة، جات زوينة، وكنتمنى تعجبكم هاد الطاجين هذا بالكفته السردين. نتمنى يعجبكم وتجربوه، وسمحوا لي بزاف. يلا تهلاو في راسكم وما تنساونيش من les likes وال partage. الله يجازيكم بخير.